الواليه راحوا ليها 26 في الشهر اللي فات، 26 في الشهر راحوا ليها واستقبلتهم. شكت لهم، قالت لهم مده خلي 10 ايام. هذا هو كما يقول لك الولي الامر الاول تاع الولايه. قالت لهم روحوا maximum le 5 حتى le 10 في الشهر هذا تدوا الفاتح. ما كان والو. اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي، تاع بورقيقه، تاع بورقيقه. لا لا، هكا علاه؟ باه انت تسمع وصحابي يسمعوا شنو نقول، باه هي اذا كاش واحد موش معايا يقولها لي. وزيد نقول لك حاجه، هذه مش طريقه، هذه تاع حوار. ها صح، هما خلاونا باه نديروها. هاو بزاف الرايس، هاو بزاف الرايس، هاو بزاف الرايس. ورا زهير، ورا صح انتم، صح مع كل احتراماتي واحترامات الدولة بصفة عامه، الدولة هي اللي خلتنا بنبداو نغلقوا الطريق. ما تعطيني حقي. اسمح لي، اسمح لي، خلينا نهضر. الدولة هي اللي الرايس وين راه المشكل؟ هاو قلنا الفاتح هنا وخلونا نروحوا نسكنوا، رانا هنا، رانا بولادنا، رانا هنا. حنايا. هو هذا الشهر قال لهم ما تقدمش هذا الشهر، خلاص الشهر خلاص. انا نبي راني عايش والله غير واحد ربي. لا نحوسوا على المفاتح، راهي نمار، راهي عندنا عام وربع شهور والسكنه واجدة وحنا ما بغاوش يعطوها لنا. علاه؟ مانيش عارف. رحنا للواليه قالت لك من six، ما كان لا six لا والو، كاع يكذبوا من الواليه للشيف دايرة، كاع كذابين. حنا نحوسوا على المفتاح تاعنا، يجوا يعطونا المفتاح، ماشي تجي يقول لي غدوه السمانه الجاية الطاعون. راهي بورقيقه داو قبلنا، سيدي راشد داو قبلنا، عاودوا ولاو البورقيقه داو، مسلمون الداد، لا رهاط الداد، كاع داو، كاين في حمل العين لا لا. اما لا حنا نخدموا هكا باش يعطونا المفتاح تاعنا، وراهي سلمية. حنا ماناش تاع مشاكل وماناش تاع نحرقوا وماناش ليك. بصح انتوما لحقتونا باه نديروا هكا، انتوما لحقتونا باه نديروا هكا. عطونا المفتاح، هذا ما كان، عطونا المفتاح، حقنا ندوه. هو راه عايش في الريف تاعنا، راني عايش في السبل، راني عايش في السبل. ل 26 اليوم ما كان والو. قلت لهم روحوا le 5 تخلص تدوا السكنة، ما كان والو. le 5، خليني نهضر، le 5 قلت لهم تدوا السكنة، le 5 قلت لهم روحوا ما تزيدوش تجوا، المرة الجاية روحوا خلصوا ودوا السكنة. le 5 لليوم ما كان والو. سما حنا دوكا ما نزيدوش نروحوا ليها، حنا قيموها وراحوا ليها وهضروا معاها. سمعتني الشيخ؟ هذه راه ليست عام ولاد، ثلاث ولاد ما طاقوش يبدلوا السكنة، ثلاثة ولاد 10 من الحبس، وهذه ما طاقوش يسيبوا سكنه، سكنه واجدة، عطوها لنا خلونا، عطوها لنا خلونا، كلش واجدة معليش، واجدنا معاهم ثلاث خطرات، ثلاث خطرات جينا هنا سلمية، هبطنا عليها en personne، استقبلتنا، هضرنا معاها، قلنا السمانه الجاية 10 ايام، راهي خلاص رانا في 2021، صافي عامين، عامين بزاف، والناس راهي فاريه، راهي طوعوا ما قدرتوش، ثلاث ولاد ما قدروش، 100 واحد، ثلاث ولاد، ثلاثة جازوا عليها هذه la liste. انا نقعد في الليل، انا واحد من الناس نقعد ل 12 تاع الليل، كي نشوف la police على كوبري نتخبى، نهرب نتخبى. على الضيق. اسمح لي، باه ما نحشمهمش وما نحشمش منهم. علاه الضيق؟ ما كاينش وين تدخل. الله ينعل بليس، دار متزوجين فيها ربعه خاوه، انت كيف تقول لي التباعد الاجتماعي؟ انا نخرج برا راني ضامن ولادي، نخرج برا راني ضامن ولادي وولاد خاوتي، لو كان ندخل في وسطهم نخاف ساكنين كي نمل. نعلو بليس يا جماعة، السكنة راهي واجدة، لو كان ماهيش واجدة نعذروكم، عذرناكم. السكنة هذه احنا خدمناها كيما راك، احنا خدمنا فيها وفينيناها، كي بدينا باه نسكنوا يلعبوا بينا كيما هاك. الله ينعل الشيطان. حمر العين ورولي ملي راكم هنا حضارات، اذا كاش نهار درنا لكم فوضى ولا درنا مشكل، الناس في les stades يديروا مشاكل، احنا ما عندناش. الناس على السكنة غلقوا الطريق، احنا ما درناهاش. اليوم نضرينا، الله غالب، الله غالب، اقسم بالله غير رانا نتخباو من la police. علاه؟ رانا صغار احنا. رانا بولادنا الله ينعل الشيطان يجرجروا فينا هكذا. انا عندي 50 سنة عمري نتخبى من هذا يتخبى من واحد، الله ينعل الشيطان يا جماعة، ماشي هكا. هذا الانسان راه من اللي جا ما قيمنا، ما خدمناش هذا. هضرنا معاها. ما خدمناش يا حضارات. ما كاينش دار هنا، جينا ليها ما كاينش دار هذه. ما كاش يا حضارات. قلت لنا شوفوا ما باش ان شاء الله تكونوا ساكنين. هذيك الساعة الرئيسة ورحنا وبلاتي وجينا معاهم بلاتي. وبعد راحت شاف دايرة هذا. كاين ناس والله غير راهم كاريين بالدراهم، قسما بالله غير راهم. هذا je préfère انا يخلص الى ينبغي يخلص سكنه تاعو ولا بيعاود يكري. علاه ما خلصتها. علاه والله ما خلصتها. كان عطاو له سكنه ما يعاودش يكري عام كامل يقي 16 ولا 17 مليون. ما حقوش يصرف ولا ما حقوش الاخر. كيف حنايا دوكا الله رانا نقول لكم خاطيكم بصح نغلقها نغلقها. بصح حضرتك تجي الوليه.